قصتي مثل قصة أي مرة عم تتعذب مع جوزها. أنا كل الموضوع بهمني البنت دخيلك. يا رب يرجع الماما ويخلي البابا يصير منيح. I'm your husband. I have the right to get jealous. Lisa! We're in America. We're not in Lebanon. Go inside. عن جد نيالك. ليكي فلي من وشي احلى ما افعك بمفتاح الجنط هلا بجلك راسك هلا. اصلا اللي بيشوف مصيبة غيره بتهون عليه مصيبته. شو انتي الله خالقك لحتى تنكدي بعيشتي وتطعميني مجدرة وليه؟ مفكر اعطيك مجدرات مرتي بركي بتبيع لي اياهم. يلي بياخد من غير ملته بيموت بيالته. Unfortunately, Mr. Bazzi, after reviewing your file, it appears we're gonna have to revoke your green card. رورو انضب. بس يا ريت يكون عنا قانون واحد بس يحمي المرأة، يحمي حقوقها، يعني ما في يعيش معه غصب عنه. Up on a big billboard? You could be a supermodel, you know? اصلا ما في لا شرع ولا قانون ولا دين بهالدنيا بيقبل بهيدا الشيء. I asked every question possible. انت لازم تروح تشوف حكيم نفساني بقى، انا ما بقى طايقه خلص. Get off my porch! ما تيسيلي مثل امك. يا ريت بيصير لها شيء وحدا بينتفني. مين هالمرة السكسي؟ فوت لي اياها جوا السيارة يا حيوان. لأنه رامز وأمثاله واللي شد عم شده مصيرهم السجن. عم تحضروا فيلم سينما ولا؟